واخويا خصو هذا الشيء راه الله الا هادشي ولا كيخلع. دابا عندي انا المراه والله الا كترعد. لا خويا لا الدراري دروكا الا ما شاء الله وصافي. تخيلوا معايا الاخوان ان هذا السيد اللي شفتو دابا صفاه لمرت صاحبه بواحد الطريقه بشعه. شت ليا الشمل ديالي، تكرفص عليا، خرج عليا غير انا وياه اللي ساكنين هنا. قلت هذا هو الجار الصديق اللي عندي. وعلاش؟ على ود مليون ونص. يعني مليون ونص. مليون ونص اخويا، عارفني بالله باغا نبني وعارفني بالله متقاتلوا على الزمان انا وديك المراه. يلا بدينا كنستوعبوا القصه ديال مارتين حتى خرج لينا هذا السيد هذا. تبعوا معايا الاخوان القصه من الاول حتى الاخر وغادي نعاود لكم بالتفاصيل شنو طرا وبدون مقدمات ونتوكلوا على الله. هاد الجريمه الاخوان وقعت بالضبط في الشوكه ايتباها في النواحي ديال اكادير، وكيف ما كنعرفوا وكنسمعوا ان في ديك المنطقه الناس الله يعمرها دار، وفحال هاد الجرائم هادو غرابين عليهم، واقصى ما يمكن تسمع في ديك البلايص انه شي واحد شفر شي حاجه اولا شي واحد كريسه شي واحد. وهاد المساله وراه مستبعده غير الا مشى تدخل عليهم شي واحد براني على الدوار، اما من غير هاد الشيء هذا كتلقى دوك الناس الله يعمرها دار والجوره ديالهم كتفكرك بالجوره ديال زمان. ولكن هاد السيد هذا اولا هاد ابليس هاد حطب جهنم راه دار واحد الحاجه اللي ما عمرهم شافوها وكانوا كيسمعوا بها غير في الاخبار. هاد السيد الاخوان اولا هاد ابليس هو صديق ديال الرجل ديال المرحومه، وكان كيعتبره واحد الصديق مقرب منه. وانا نقول له سير دق ليا على الدار، طيق فيه جاري يا عباد الله، طيق فيه. قلت له سير دق ليا على الدار. وكانوا تقريبا بجوجهم كيخدموا في الفلاحه، وكان بحال كنقولوا كيحط عليه الراس وكيعاود ليه كلشي. يعني صديق ديالك. اي صديق ديالي، يعني قريب خدام مني، معاك. كنجلس انا وياه ليه عندك الشوك، كنخرج انا وياه على الموطور، تركب انا وياه في الطوموبيل، كياكل ويشرب معايا ومشاركين الملحه والطعام العشره ديال عام ونص. ورجل الضحيه كان مسكين دابز مع الزمان، وكان مزوج بهاد السيده هادي وولدت ليه واحد البنيه اللي تقريبا دابا عندها واحد العام وست شهور. وهاد الفيلم كامل طاري على ود الفلوس. اشنو السبب الرئيسي خويا؟ عارف عندي الفلوس، واش عارف بلي عندك شي عارف فلوس؟ عندي الفلوس، هي علاش دخل على المرحومه وهي علاش دار هذا الروح كامله وقتل هذا السيد هذا. يعني انت كتعاود لي الاسرار ديالك. من طبيعه الحال صاحبي وصديق، وكنقول هذا هو الجار اللي لقيت. وشحال ديال الفلوس؟ مليون ونص. هاد السيد مسكين كان كيجمع الفلوس وكان باغي يبني وباغي يخرج من الكرا كيف ما كيقول هو. عارفني بالله باغا نبني وعارفني بالله متقاتلوا على الزمان انا وديك المراه، ومتقاتل كتقول لي مسكينه ديما نبنوها شي محل ديالنا ونحيدو من هذا الكرا. وهاد الصديق ديالو كان ناوي ليه على الغدر. السيد كان كيعاود ليه وكيخوي عليه قلبه وكيقول ليه شنو باغي يدير، والاخر شيطان في سيف بنادم وكان كيترصد ليه وكيسمعو وكيقول ليه غير واخا. ولكن نهار لقى الفرصه دخل صفاها لمرته وخدا ليها الفلوس بكل بروده الدم. واكثر من ذلك الاخوان انه هو اللي مشى بلغ ومشى قالها للمقدم ومشى عيط ليه في التليفون وقال ليه راه واقعه واحد الجريمه حدا دارك وراه ما عرفناش شنو طاري. وشوفوا معايا الاخوان واحد البروده ديال الدم باش كان كيهضر مع الصحافه اللي بالمناسبه هو اللي عيط ليهم. وسمعوا معايا. سمرة سامي لقينا مرا قلنا هدايك ما هاد الجيران اللي حدانا. صافي جينا تندقوا على هذيك الدار اللي حدانا هادي، كندقوا ما جاوبنا حتى واحد، وكاينه البنيه تما وناعسه. حنا انا مني ما جاوبني حتى واحد قلت مع راسي صافي حتى البنيه ماتت. صافي هي هذيك شويه جاو الدراك، جا المخزن، صافي هي هذيك بما جا هو حتى هو، صافي حلوا ليه حل الباب لقاها بعد الطفيله باقا ناعسه. صافي هي هذيك. وشوفوا معايا الاخوان كيفاش كيدوي وكيهضر مثبت ومرزن. هذا الاخوان زيدوا على الجريمه ديال مارتين والسيده اللي كانت مشات تهضر في مختافون. وليت هضرت مع المقدم قال لي صافي، قلت له ودي راه واحد المشكل ها كيفاش ها كيفاش. صافي ولا جا المقدم سمرة سامي لقينا مرا قلنا هدايك ما هاد الجيران اللي حدانا. صافي جينا تندقوا قال ليه صافي منين لقيناها مرا قلنا هدا هدا وهو اللي قاتلها. على هذيك الدار اللي حدانا هادي، كندقوا ما جاوبنا حتى واحد، وكاينه البنيه تما وناعسه. حنا انا مني ما جاوبني حتى واحد قلت مع راسي صافي حتى البنيه ماتت. صافي هي هذيك شويه جاو الدراك، جا المخزن. لا والله تا مخرج هذا ما كاينش. قال لك ولقينا البنيه مسكينه ناعسه وما جاوبني تا واحد. زعما لا حول ولا قوه الا بالله. قلت مع راسي صافي حتى البنيه ماتت. صافي هي هذيك شويه جاو الدراك، جا المخزن، صافي هي هذيك بما جا هو حتى هو، صافي حلوا ليه حل الباب لقاها بعد الطفيله باقا ناعسه. صافي هي هذيك مضروبه اخويا مضروبه. قال لي مضروبه اخويا مضروبه بقاش فيه مسكين.
بحال هو زعما راه ما عارفش بقات فيه. تعرفنا عليها بانه هو المراه ديال هذا صافي. انا جاروها. خويا كيقول لي هو عامين ما عرفتش، حيت انا جاي عام مؤخرا. وهادشي اللي عطا الله. اخويا جات الشرطه العلميه، المهم هزوا البصمات ديالهم المسائل ديالهم صافي، راه مشاو دابا راه بيشوفوا شكون. بغا يشوفوا، قال لي صافي دابا راه بغاو يمشيو يشوفوا شكون، مشاو يقلبوا شكون مول القضيه وصافي. وهادشي اللي عطا الله. واخويا خصو هادشي راه الله الا هادشي ولا كيخلع. دابا عندي انا المراه والله الا كترعد. لا خويا الا الدراري دروكا الا ما شاء الله وصافي. هادشي ولا كيخلع الاخوان، والانسان ياخذ الاحتياطات ديالو. وشوفوا معايا دابا السيد اللي مات ليه الزوجه ديالو شنو كيقول. هاد الدار فاش ساكن هاد المجرم جاري، كنوض مع الصباح ديما كنمشي للخدمه، كان خدام معايا شي 3 سيمانات ما بقاش خدام معايا، هو مريح. باش يعني هذا يعني صديق هي ديالك. صديق ديالي يعني قريب خدام مني، معاك. كنجلس انا وياه ليه عند داك الشوك، كنخرج انا وياه على الموطور، تركب انا وياه في الطوموبيل، كياكل ويشرب معايا ومشاركين الملحه والطعام. وتخيلوا معايا الاخوان ان هذا السيد كيقول لك هو الصديق ديالو والجار ديالو، وكيركب معاه في الموطور وكيدخلوا عنده للدار كياكل معاه، وكيدخلوا عند بعضياتهم. والجوره القديمه كنقول لكم شي حاجه اللي راكم عارفين بحال الجوره القديمه. في الطوموبيل كياكل ويشرب معايا ومشاركين الملحه والطعام العشره ديال عام ونص. يعني في الاخر غدر بك. في الاخر غدر بيا خويا. يعني ربما ما عمرك كنت كتظن بان يعني ما ظنيتش فيه خويا، ما ظنيت فيه هاد الحاله غيديرها فيا. يعني قلت لي 5 ايام ما بقاش خدم. شي كثر، شي 3 سيمانات هو جالس. شنو السبب اللي خلاه انه يجلس معك؟ شنو السبب اخويا؟ مشى معايا للخدمه ورجع قال لي ما بقيتش خدام. هو تيخطط للجريمه. يعني هو كان كيخطط علاش ها نتوما الاخوان كتسمعوا ان هذا السيد هذا 3 سيمانات وهو جالس ما بقاش خدام وما بقاش كيمشي مع الخدمه، ولكن في ديك 3 سيمانات هو راه ما كانش جالس، كان كيخطط لصاحبه اللي هو الصديق المقرب ديالو كيفاش يدي ليه الرزق ديالو وباي طريقه، واخا حتى انه رزاه في الزوجه ديالو ويتم واحد البنت اللي عندها عام و6 شهور على الام ديالها. هذا الاخوان راه كيستحق اشد العقاب، وكيستحق بالنسبه لي انا الاعدام. شنو السبب الرئيسي اللي خلاه يقتل المرحومه؟ شنو السبب الرئيسي اخويا؟ عارف عندي الفلوس، واش عارف بلي عندك شي عارف عندي الفلوس، هي علاش دخل على المرحومه وهي علاش دار هذا الروح كامله وقتل هذا السيد هذا. يعني انت كتعاود لي الاسرار. كيف ما سمعتوا الاخوان كيقول ان السبب الرئيسي هما الفلوس، وعلى ودهم قتل ديك السيده على ود 1.5 مليون. ديالك. من طبيعه الحال صاحبي وصديق، وكنقول هذا هو الجار اللي لقيت، هذا هو الجار اللي حدايا، غير انا وياه هنا بجوج. غير انا وياه انتم كتشوفوا. حول ولا بنتي قوه اللي الا كنخدم بالله. هذا الكراج خدام لا معايا حول ولا ديما، قوه الا بالله. خدامين فيرما ربما. خدامين في هادشي ديال هذا التشويه، هادشي ديال الله يغفر الفلاحه. الحق. لا اله الا الله محمد رسول الله. ما نويتش اخويا هذا السيد يدير فيا هذه الحاله، حطمني وشتت لي الشمل ديالي وخلاني كندور برجليا وميت والروح ما فياش، كندور وكنقلب والمخزن داير خدمته السلطات وكل شيء كيقلب ليلا ونهارا. هاد السيد تعدى عليا وكارفوني الجيران كل شيء هما دايرين بيا. يعني ندير الفلوس اخويا 1.5 مليون كنت حاطه في هاد الخزانه نحلك كاع الدار تتشوف. يعني 1.5 مليون. الاخوان هادشي والله الا ولا كيخلع، راه باش انسان يصفي الانسان بهذه الطريقه البشعه وعلى ود اش؟ على ود الفلوس، وماشي حتى شي مبلغ اللي هو خيالي 1.5 مليون، ويمشي ينعس عادي ويهضر عادي كيف ما شفتو ويهضر بهذه البروده ديال الدم. راه اخر الزمان هذا، هادشي اللي نقدر نقول. وغنوريكم دابا واحد اللقطه، ولو كان خلاوه يشدو انا كنظن انه كان غادي يصفيها ليه في هذه اللحظه هذه، ولكن جاب الله كاينين الدرك اللي تدخلوا وما خلاوش يقيسوا. وشوفوا معايا. ودابا الاشكال من هذا الشيء ان هذا السيد هذا فاش غادي يمشيو معاه في ابعد المراحل، حاجه وحده اللي غادي تخرج الراي العام ان هذا السيد مريض نفسي فقط، والله اعلم شنو غادي يطرى ليه من بعد. ولكن راه هذه المسائل الاخوان، مريض نفسي الله يشوف من حاله، ولكن يتعاقب ويكون عبره لواحد اخر تسول ليه النفس ديالو يدير بحال هذه المساله هذه. حيت الروح الاخوان راه عزيزه عند الله، وباش واحد يجي يفرط في روح بهذه السهوله هذه ويتم واحد بنت بريئه اللي ما عارفه والو وما ليها حتى شي ذنب وغادي تكبر غتلقى امها ما حداهاش، راه حشومه وعيب وعار. وهنا غيكون سال الفيديو ديالنا، والله يشوف من حال هذا السيد هذا والله يرحم ديك المرحومه، وما كرهتش ان هذا السيد هذا يتعدم ويكون عبره لشحال من واحد تخول ليه النفس ديالو يدير بحال هذه المسائل هذا.
حيت الاخوان هادشي راه ولا بزاف، وهادشي راه بسال، وما كرهتكمش الاخوان حتى نتوما تخليو لي الراي ديالكم في لي كومونتير على هاد ابليس هذا. السلام عليكم.